بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. أعزائي طلبة الصف السابع، السلام عليكم ورحمة الله. اليوم درسنا هو فقرة قرأت لك تحت عنوان نجوم البحر. والنص يقول: يروى أن رجلا كان يمشي على أحد الشواطئ بعد ليلة عاصفة، ومن بعيد رأى فتاة تلتقط أشياء من على الرمل وتلقي بها في البحر. سار إليها متعجبا ليسألها عما تفعل. قالت الفتاة: أعيد نجوم البحر إلى الماء. فقال الرجل: ولكن الشاطئ ممتد مئات الأميال، وعليه ملايين النجوم التي انحسر عنها الماء، فلن تستطيعي تغيير مصيرها جميعا. التقطت الفتاة نجمة من على الرمل ورمتها في البحر، وقالت للرجل: ولكنني غيرت مصير هذه. فبدأ الرجل مساعدتها إعجابا منه بهمتها وخجلا من أن يقف متفرجا. والعبرة المستفادة من هذا النص هي الهمة العالية للإنسان المجتهد، ولو أن المهمة كانت شبه مستحيلة. فالإنسان يستطيع أن يفعل المستحيل إذا كان صاحب همة ويمتاز بالجد والاجتهاد والصبر في أي عمل يعمله، كما أنه يكون مصدر إلهام لغيره للاقتداء به وبأفعاله. فكما يقال: مشوار ال1000 ميل يبدأ دائما بخطوة. ومعاني كلمات هذا الدرس: نبتدأ بالكلمة الأولى: ليلة عاصفة، وهنا عاصفة معناها شديدة الرياح والأمطار. وأيضا معنى نجوم البحر في جملة أعيد نجوم البحر إلى الماء، هنا نجوم البحر نوع من أنواع الصدفيات الحية تلقي بها حركة المد والجزر إلى الشاطئ. وكلمة الأميال في جملة ولكن الشاطئ ممتد مئات الأميال، هنا الأميال وحدة قياس مسافة كالكيلومتر والمتر وغيره. وانحسر عنها معناها ابتعد عنها. والواجب البيتي هو كتابة موضوع تعبير في دفترك تتقمص من خلاله دور مرشد سياحي مستخدما الأساليب اللغوية المتنوعة ومستعينا بما يأتي: الترحيب بالسائحين، وتعريف نفسك، وبيان مهمتك، وتعريف الموقع السياحي الذي تنوي التوجه إليه، ووصف ما يشاهده السائحون في الموقع السياحي. وهذا موجود في الصفحة رقم 18. وإلى اللقاء في الدروس قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.